يقضي الأمر. أنا راحل يا فرامين العزيز، تارك موطني الحبيب تريزين. وأنا بين شك قاتل يعصف بي، خجل النفس من حياتي العاطلة. أكثر من شهور 6 وأنا بعيد عن أبي، أجهل ما مصير ذلك العزيز الغالي. أين انتهى به المطار؟ أجهل أي بقعة يمكن أن تخفيه. أين إذن يا سيدي تريد أن تبحث عنه؟ فإنني ترضية لخوفك المشروع طوفت في البحرين اللذين تفصل بينهما كورنثيا. أسأل عن تيزوس، سكان السواحل التي هناك عندها نهر الآخرون يصب في عوالم الموتى. أي أمانية جديدة تحدوك؟ بل في أي بقعة ميمونة تظن أنك واجد آثار خطاء؟ ومن تراه يدري إذا كان أبوك الملك يرغب في أن يعرف الناس بسر غيبته، وبينما قلوبنا تهتز خشية على البطل لعله ساعتها يقيم ناعم البال كاتما عنا هوى جديدا لا هم يشغله إلا ارتقاب عشيقة مخدوعة. حسبك يا فرامين، واحترم تيزوس، فما لعائق شائن هكذا أن يشغله من بعد ما رعوى وتاب عن ضلالات السبا. فإن فيدرا ثبتت فؤاده ولم تعد تخشى منافسة الغانيات. فضلا عن أنني في بحثي عنه إنما أقوم بواجبي وأفر من ديار لم أعد أطيق أن أراها. يا عجبا، منذ متى يا سيدي قد صار يفزعك مشهد هذه الرجوع الآمنة، تلك التي عشقتها على مدى طفولتك وكنت تؤثر البقاء والمقام فيها على صخب أثينا وأبهة بلاطها؟ فأي خطر إذن؟ أي كآبة عن أرضها تصدك؟ لقد تولى ذلك العهد السعيد من يوم أن أرسلت الآلهة لهذه الشواطئ بابنة مينوس وباسفية. أدرك ما تعني، فهنا فيدرا التي وجودها يعذبك، مشهدها يؤلم ناظريك. ويا لها من زوجة الأب التي لما تكتراك حتى أقامت البرهان على نفوذها حين نفتك واستبعدتك، لكنما بغضاؤها قد تلاشت الآن أو فترت. فأي أخطار تسوقها إليك امرأة محتضرة تنشد الردى؟ وهل تظن أن بوسع فيدرا تلك التي ياكم تقاسي وتعاني داء بهدفينا مصرة دوما على كتمانه، فهل بوسعها وهذه حالها نسك حبائل الشرور لك من بعد ما قد سئمت حتى وجودها وسئمت إطلالة النهار كلما أضاء في سبيلها؟ لا، ليس بغضها الأجوف ما أخشاه، فإن هيبوليت حين يرحل فإنه يفر من عدوة أخرى. إنني أفر، دعني أعترف لك، من وجه هذه الفتاة رئيسية سليلة الأسرة المشؤومة قد ناصبتنا حدة العداء. ماذا؟ أأنت يا مولاي؟ أنت نفسك تجور في الحكم عليها؟ وهل تظن هذه الفتاة الطيبة شريكة الأشرار من إخوتها مؤامراتهم وغدرهم؟ وكيف ينبغي لمثلك أن يكره المحاسن البريئة؟ لو أنني أكرهها لما فررت منها. مولاي، هل تسمح لي في شرح أسباب الفرار؟ هل تراك تستطيع بعد اليوم ألا تكون ذلك العتية هيبوليت عدو كل أحكام الهوى؟
وهذه فينوس يا طالما احتقرتها بكبريائك العجيب، هل أكرهتك آخر الأمر على حرق البخور هناك في معبدها؟ هل بوسعك أن تحب يا سيدي؟ يا أيها الصديق، ما هذا الذي تكثر أن تقوله؟ وكيف ترضى لي بذلك التنكر الشائن لذوب قلب ملؤه العزة والكبرياء؟ إن أما لي أمازونية محاربة قد أرضعتني في لبانها هذا الشموخ وهذا الترفع النبيل الذي يدهشك. وعندما سكبت في سمعي تاريخ أبي تذكر كم أصغت جوارحي إليك، وكيف تتبعت بشوق وشغف حديث هذه المفاخر النبيلة حين وصفت لي البطل المغوار، وكيف كان فتكه بزمرة الوحوش يوما، وكيف اقتص من شراذم الآفاق عملاق إبيدور قد تبعثرت عظامه، وكريت راحت تدخن بدماء مينوتور. ولكن حين أخذت تروي لي عنه قصصا أقل إشراقا ومجدا، حين كان يغدق الوعود الخادعة أن مضى، وحينما أمعن في ضلالته منتزعا هيلينا في سبارتا من ذويها وأخريات غيرها يلد عنه حتى ذكر أسمائهن، مثال أريان التي كم اشتكت هجرانه إلى الصخور، وفدرة هذه التي كانت أشد حظوة لديه بعد اختطافها. فأنت تدري أيها الصديق كيف كنت آسفا أصغي إلى الذي تقص علي من أخبار، وكيف كنت غالبا ألح طالبا أن توجز القول وتختصر. منايا لو محوت من ذاكرة الأجيال ذلك الوجه الكريه من سيرته الرائعة المجيدة، فهل تظنني بعد الذي عرفت أصبح بين أسرى ذلك الغرام تنزلني الآلهة المهيمنة إلى مناطق الحضيض والمهانة، مقاسيا لواعد الغرام، ممعنا في درك الحقارة؟ وبعد حتى اليوم لم أصرع فريسة من الوحوش، ولا قهرت عاصيا تمردا، حتى يحل لي من الزلل مثل الذي استحله أبي. وهب أن رفضي للحب قد لان، هل ينبغي لي أن أصطفي أريسية لتصبح المعشوقة المعبودة؟ إن أبي يطردها محرما على بنيه بكل ما أوتي من قساوة الأحكام أن يصهروا يوما إلى إخوتها. كم كان يخشى نبتة لذلك الفرع الأثيم، فهو يريد طمس ذكر إخوتها بطمس ذكر بنتهم أريسية، وأن تظل في لظى وصاياتها حتى الممات، فلا تضاء أبدا من أجلها نار الزواج. فهل أصون حقها أنا في وجه أب حانق غضوب؟ سيدي، ما الذي تخشاه من حب عفيف؟ أي قلب لم تطوعه لها فينوس لم تملك قيادة. أنت نفسك، أنت الذي تجاهد سلطانها. أين تراك تكون لو أن أمك الأمازونية لم تكتوي بنار حب طاهر لأبيك؟ لكن ما الذي يبديك من هذا الكلام المتعالي؟ كل شيء قد تغير، وعليك الآن أن تفسح عنه وتبوح. منذ أيام لم تعد مثلما كنا نراك غالبا، نائيا عن صحبة الناس شموخ الكبرياء، تارة تقطع الشاطئ عدوا مستقلا عربا، تارة أخرى وقد ردت جوادا نافرا مسلسا قيادة. هذه الغابات ما عادت تدوي في مناحي أفقها صيحاتنا، وبعينيك من النيران آثار دفينة أثقلت جفنيك إرهاقا وكدا. لم يعد ثمة شك، أنت تحب، تحترم، يصيبك الهلاك من داء تخفيه. يا ترى هل تسنى لأريسيا الفاتنة أن تحظى بإعجابك؟ كرمان، أنا راحل، سأبحث عن أبي. ألن ترى فدرة قبل رحيلك يا سيدي؟ فلأقابلها، بهذا يأمر الواجب. لكن ليت شان أي خطب حل قد روع عزيزتها إينون. سيدي ويلاه،
أي هم يا ترى يعدل همي؟ مليكتي توشك أن تلامس المنية، وعبثا عكفت أرعاها بليل ونهار. ها هي ذي بين ذراعي تجود بالرمق الأخير، وداؤها العضال لم تزل تخفيها عني. القلق الدائم يغشاها بلا نهاية، والهم والأسى المقيم قد أقض المضجعات، فانتزعاها من فراشها تريد أن ترى النور. ولكن داؤها الدفين يضطرني أن أقصي الجميع. ها هي بك. كفى، فإنني تاركها هنا كي لا أريها وجهي البغيض. ينبغي لنا أن نستمر في المسير، فلنبقى هنا. عزيزتي إينون، إني لا أقوى على الوقوف بعد أن خارت قواي وعشيت عيناي من ضوء نهار أشهد. ركبتاي تصطكان كم تنوءان بحملي الثقيل، وأسفان ليت دموعنا تطفئ نار غضبتك أيتها الآلهة المهيمنة. الشدما تثقلني هذه الحلي الزائفة وهذه الخمر، أي يد صفيقة قد عقدت هذه العقد وصففت شعري على جبيني، فكل شيء صار يضويني ويضنيني، بل إنه يسعى ليرديني. ما أعجب الذي أشاهده من أمنيات بعضها يهدم بعضا. وأنت نفسك كم كنت تستحثين لتزيينك أيدينا، وأنت نفسك ما زلت تذكرين سالف اقتدارك وسطوتك حين رغبت في الخروج كي تشاهدي نور النهار. وها هو النور. فيا مولاتي، هل بعد هذا تستعدين للاختفاء والتواضع ناقمة على ضياء كنت قبل تنشدين؟ أيتها النبيلة الساطعة الضياء، قد أنجبت أسرة منكودة، يا من تجرأت أمي وفخرت بأنها ابنتك. قد تخجلين للذي تشاهدين في من القلق. أيتها الشمس، إني جئت كي أراك للمرة الأخيرة. أأنت هكذا لا تعدلين عن رغبتك القاسية؟ وهل أراك دائما راغبة عن الحياة؟ تهيئين للردى المشؤوم عدته. أيتها الآلهة، يا ليتني جالسة تحت ظلال هذه الغابات، ويا ليتني من بين ما يثار من دوامة الغبار، غبارها الكريم، عيناي تنظران تتبعان عربة تفر من حلبة الميدان. ماذا يا مولاتي؟ كم أنا حمقاء. ماذا قلت؟ وأين طاشت بي الأماني وطاش العقل؟ لقد أضعته وسلبتني الآلهة قدرة الانتفاع به. فإنون، إن حمرة الخجل تعلو وجهي، فقد كشفت لك عن آلامي المشينة أكثر مما ينبغي، وأن عيناي برغمي تهميان بالدموع. إن لم يكن بد من الخجل فلتخجلي من صمتك الذي يزيد همك الشديد حدة وعنفا. أما وأنت ترفضين كل ما نبديه من رعاية، وقد تصاممت أذناك عن أقوالنا، فهل تريدين إذن إنهاء أيامك دون رحمة أو شفقة؟ أي جنون ذلك الذي يعوقها إذ تنطلق؟
وأي ضرب من ضروب السحر أو سم من زعاف قد أنضب الحياة من معينها. 3 ليلات تلف فيها الظلمة السماء، لم تغتمت فيها جفون، وبدل النهار حلكة الليل 3، وجسمك الهامد يذوي دون ما غذاء. ترى إلى أي النوايا المفزعة تستسلمين؟ بأي حق نفسك اللهفة تحملينها ما لا تطيق؟ أنت إذا تنتهكين حرمات الآلهة، تلك التي قد وهبتك نعمة الحياة. تعصين زوجك الذي يضمه إليك ذلك العهد الوثيق، وتغدرين آخر الأمر بطفليك التعيسين، ترمين بالطفلين إلى النيران، نيران العبودية والمهانة. فلتعلمي بأن ذلك اليوم الذي سيحرمان منك فيه هو الذي سيرجع ابتسامة الأمل إلى عدوك اللدود، عدو آبائك بل أبنائك، ابن تلك الأجنبية. قولي يا للآلهة، أثر فيك ذلك التعنيف والتقريع يا شقية. بأي اسم هدفتي؟ أجل محقة أنت بغضبتك، لكم أود أن أراك تهتزين عند ذكر ذلك الاسم المشؤوم. عيشي إذن وليعد الواجب والحب إليك دفقة الحياة. عيشي ولا تتيحي لابن هذه الرعناء أن يدوس ابنيك في سلطانه المقيت، ناهيا وآمرا في ابنيك أشرف الذين أنجبتهم اليونان والآلهة العظيمة. بادري إلى استجماع ما أريق من قواك الخائرة لتستمر شعلة لديك كانت أشرفت على الخمود، لعلها أن تسترد وقدها المشع من جديد. لشد ما امتدت حياة الإثم بي. ماذا؟ وهل هناك ما يحز في ضميرك؟ ترى أي جريمة أكلت أثمرت هذا الجزع؟ وهل ترى انغمست يداك في دم بريء؟ وحمدا للسماء، يداي لم تكترما إثما، من لي بقلب طاهر مثلهما ينبض بالنقاء. إذن فأي ممتر رهيب تضمرين حتى لقد ريع له فؤادك وزلزلت أبصاري؟ يكفي ما حدثتك عنه، اعفيني من ذكر الباقي. أنا أموت ولا أفضي بهذا الشيء الموجع. موتي إذن ولتلزمي صمتا رهيبا ليس في طوق البشر، لكن ابحثي لك عن يد أخرى لتغمض مقلتيك. سوف أسبق خطاك لعالم الموتى، هنالك حيث 1000 طريق مكشوفة دوما تقود إليه، ولسوف يقود العذاب الحق أبصارها. يا قاسية، قولي متى خيبت ظنك في ذوب إعزازي وإخلاصي؟ وهل ترى فكرت في التي بين ذراعيها تلقتك اشتياقا حين مولدك، وأنني تركت من أجلك موطني وأولادي وكل شيء؟ فهل هذا الذي أعددته جزاء إخلاصي؟ وأي نفع ترتجين من لهجتك القاسية؟ لسوف ترتعين هولا إن أنا قطعت حبل الصمت والسكوت. وما عساك أن تقول يكون وقعه أشد هولا من مماتك الفظيع هكذا أمام مقلتي. فينون لن يعصمني من التردي أن تعرف إثمي والقدر الطاغي الذي يرهقني، بل سأموت هكذا والذنب أعظم. سيدتي، باسم دموعي التي ذرفتها لأجلك، باسم ركبتيك هاتين الضعيفتين واهنتين نحو صدري، قد تممت الركبتين، ليتك تطلقينني من رقة الشك المميت. تريدين ذلك؟ فإذا فانهضي تكلمي، كلي آذان إليك صاغية. يا للسماء، ماذا أقول لها؟ من أين أبدأ الكلام؟ ألم تكفي عن إهانتي بهذه المخاوف الوهمية الباطلة؟ هواه، يا لحقد فينوس ويا لغضبة القدر،
في أي تيه قذف الحب بأمي. فلننسى ذاك يا مولاي، وليطول الكتمان طول الدهر عن أجيالنا التي سوف تليه. هاريان أختاه، أي هوى آذاك حتى قضيت نحبك حيث تركت عند هذه الشواطئ؟ ماذا دهاك الآن يا مولاتي؟ أي عذاب قاتل يثيرك اليوم على جميع أسرتك؟ ما دامت فينوس تريد لي الموت فسوف أموت، حتى أكون نهاية لأسرتي المنكودة، أكثرها تعاسة وبؤسا. هل تحبين؟ عندي من الحب سعيره وعنفوانه. لمن؟ ستسمعين الآن ما يروعك وما يهولك. إني أحب، إن جسمي يقشعر عند ذكري لاسمه المشؤوم. إني أحب. من؟ أتعرفين ذلك الفتى؟ ابن الأمازونية المحاربة، هذا الأمير، ذاك الذي كم اضطهدته. هيبوليت، أيتها الآلهة العظيمة، أنت التي صرحت باسمه. يا لعدالة السماء، تجمدت كل الدماء في عروقي. يا لليأس، يا للجريمة، يا للسلالة المنكودة، يا للرحلة المشؤومة، يا أيها هذا الشاطئ التعيس. أكان حتما ذلك الدنو من حفتك الخطيئة؟ من أبعد من هذا ينحدر عذابي. ما كدت أزف إلى ابن إيجي كأنني وطيدة السعادة والأمان، حتى قدمت أثينا لي عدوي الفخور، حمرة ثم صفرة قد علتني، مضرأت عيناي الشجاع البهية، وتولاني اضطراب وبهر، ولساني غدا بكيئا عييا، وكأن اللهيب يسري عجولا في كياني ورعدة في يدي. أيقنت عند ذاك أنها فينوس، وأنها نيرانها المخيفة، وهذه الآلام يا كم طاردت ببطشها ذرية ليس لها من أمرها عاصم. ظننت أنني أستطيع دفعها عني، فقدمت النذور جمة لا تنقطع، بنيت معبدا لها، زينت، جملت، كنت أحيط نفسي بالضحايا كل ساعة، أسأل في أرجائها عن عقلي الشرود. يا للعقاقير التي تعجز عن شفاء حب معضل، فعبثا كانت يداي تحرقان البخور فوق كل معبد، وعندما كان فمي مبتهلا مصليا للآلهة كنت أعبد هيبوليت، بل كنت أراه حتى أمام المذبح الذي ضمخته بما حملت من عطور. كنت أقدم القرابين، كنت أقدم كل شيء لذلك الإله، ذلك الذي يخيفني ذكر اسمه، ذاك الذي تجنبت عيناي رؤيته. يا للبلاء، عيناي كانتا تراه في أسارير أبيه، وثرت آخر الأمر على نفسي، شحذت من شجاعتي لكي أحاول التنكيل به، أجل ومبعدة عني ذلك العدو، ذلك الذي شغفت في هواه وجدا. هنالك اصطنعت ظلم زوجة الأب الحقود، ورحت أستعجل نفيه، واصلت خطة الصياح والنواح والشكاة، حتى انتزعته من بين أحضان أبي، فسكنت نفسي. تنفست نسائم الصعداء يا إينون، ومنذ غاب أيامي تسير بعده نقية بريئة وطاهرة، فروض طاعتي لزوجي، وكتمت أملي، ورحت أعنى بصغاري ثمرات ذلك الزواج. من زواجنا البغيض، ويا له من حضر باطل، ويا له من قدر ظالم. هناك حيث قادني زوجي بنفسه إلى تريزين،
حيث رأيت من جديد عدوي الذي أبعدته. الله، ما أسرع ما نكأت جرحي القديم، ولم يكن ذلك حمية تستبد بالعروق، ولكنها فينوس عادت تنشب الأظفار في الفريسة بكل عنفها وجهدها. أحسست رعبا دامغا لهول ما فعلت، حتى نظرت للحياة كارهة وللغرام ساخطة، وكان مبتغاي لعلني بالموت أن أصون شرفي، تاركة طي الخفاء حبي الأثيم. لكنني لم أحتمل دمعك أو إلحاحك، فأفضيت لك بكل شيء، وما أنا عليه نادمة، بشرط أن تحترم الموت الذي يدب فيه. يسري الآن في كياني، لا تثقليني بالملام الظالم، ولا تقدمي إلي أي عون كاذب تشبثا بهذه البقية الذاهبة المبددة لكل ما أملك من أنفاس. سيدتي، لكم وددت كتمان هذا النبأ الفاجع عنك. ليس سواك الآن من يجهل هذه الكارثة. ما هذا الذي تقولين؟ أقول إن الملكة تناشد الآلهة العظام دون جدوى عودة تيزيوس. تيزيوس لن يعود، فمن سفن جاءت إلى الميناء علم ابنه هيبوليت بموته. هذه أثينا انقسمت في أمرها، مشغولة الفؤاد باختيار عاهل لها، فبعضهم يؤيد ابنك الأمير يا مولاتي، وآخرون آزروا هيبوليت ابن الأجنبية، كما أشيع المؤامرة ترمي إلى تنصيب أريسيا واستعادة العرش لأسرة فلنتين. وقد رأيت أن واجبي تنبيهك الآن إلى هذا الخطر، لا سيما أن هيبوليت قد أعد للرحيل عدته، وأنه يخشى إذا أطل في أتون ذلك الخطب المفاجئ أن يقود من ورائه شعبا شديد الطيش والتقلب. كفى بنو، لقد صاغت إليك الملك، وسوف لا تهمل في تحذيرك الخطر. سيدتي، كنت عدلت عن ضراوة الإلحاح كي تستمسكي بهذه الحياة، لكن ما قد جد من أحداث يفرض واجباته الأخرى عليك. قد مات زوجك الملك وخلف ابنه أمانة في عنقك. إن مت أنت عاش عبدا، وإن تعيشي سوف يصبح الملك. عيشي إذا، فموت تيزيوس سيفصل الرباط مصدر الإحساس بالآثام، وهيبوليت لم يعد يثير ركفة ارتياح، وصار في وسعك أن تريه دونما تأثم. ربما ألقي في روع الفتى أنك تكرهينه، فصار منذ الآن رأس الفتنة. اكشفي له ضلاله، اسحقي عزيمته. هناك يا سيدتي عدوة واحدة مشتركة جديرة بأن تحارباها أنتما معا، فوحدا الجهود للوقوف في وجه أريسيا. حسن، سوف أسلم نفسي لنصائحك. والعاش إن استطعتم أن تعيدوني إلى الحياة، وليكن حبي لولدي بمستطيع عبر هذه اللحظة الفاجعة الأليمة أن ينعش البقية الذاهبة المبددة من قواي الخائرة.
هل هيبوليت يبتغي رؤياي في هذا المكان؟ وهل حقيقة يبحث عني كي يقول لي وداعا؟ اسمين، أحقا ما تقولين؟ ألست واهمة؟ بل ذاك أول رد فعل لموت تيزيوس. لقد غدت أريسية آخر المطاف ربة أمرها، وعما قريب تشهد اليونان كلها جاثية تركع تحت قدميها. إذن فلن أعود مرة أخرى إلى العبودية، ولم يعد لي من عدو؟ بالفعل يا مولاتي، لم تعد من عداوة كانت بفعل الآلهة. روح تيزيوس مضى تابعة أرواح إخوتك. هل تناقلوا أخبار ذاك الحادث الذي قضى عليه؟ لقد أذاعوا حول موته أشياء لا تصدق. قالوا إنها الأموات ابتلعته زوجا خائنا من بعد ما اختطف عشيقة له جديدة. وقيل أيضا، وهو خبر قد شاع في كل مكان، بأنه مصطحبا صديقه بيروتايوس قد هبط إلى العالم الآخر، حيث رأى نهر العدم وشاهد الشواطئ المظلمة السحيقة، وأنه شوهد حيا في غياهب الجحيم، لكنه لم يعرف الخروج من مقامه الحزين ولا تخطي هذه الشواطئ التي تجتاز بلا رجوع. وهل تصدقين أنه بوسع أي كائن ولوج عالم الموت السحيق من قبل أن تحين ساعته؟ فأي سحر يا ترى قد كان يجذبه لهذه الشواطئ الرهيبة؟ تيزيوس مات يا مولاتي. ليس سواك من يرتاب في مماته. إن أثينا كلها تبكيه وتندبه، وتريزين وقفت على الخبر واعترفت بهيبوليت ملكا عليها. وهل تظنين بأن هيبوليت سوف يكون أرحم من أبيه، وأنه سوف يخفف الإثار عني؟ ذلك ما أظنه يا مولاي. أتعرفين هيبوليت؟ ذاك العصي القاسي الفؤاد، لقد رأيته منذ متى يحيد عن طريقنا؟ أعرف ما يحكون عن جفائه وغلظته، ولكني رأيته بالقرب منك. ذلك المزهو هيبوليت رأيته مضطربا ساعة صوبت إليه النظرة الأولى. عيناه تجهدان دون جدوى في تحاشي نظرتك، وكانتا ذابلتين عاجزتين لا تملكان الارتداد عنك. لعل كبرياءه تخدش إن سمي بالمتيم، لكن عينيه تفيضان بروح العشق إن لم يبح به لسانه. في شغف يصغي الفؤاد يا عزيزتي اسمين إلى حديث قد يكون واهي الأساس. فهل ترينه معقولا، أنت التي كم تعرفينني، أن تدرك الحب ووفده المبرح ألوبة حزينة للقدر الغشوم، وذلك القلب الذي يا طالما غذي بالحسرة والدموع؟ إني أنا البقية الوحيدة، سلالة من ملك كريم هو ابن هذه الأرض. قد نجوت وحدي من كوارث الحروب، فقدت 6 من إخوتي في زهرة الشباب. يا ضيعة الآمال في بيت ممجد عريق، أبادهم سيف المنون أجمعين، فارتوت الأرض برغمها من دمهم. أنت تعلمين أي حكم جائر قد كان بعد موتهم حرم على الناس جميعا أن يودوني، خشية أن تشتعل العاطفة المكبوتة، عاطفة الأخت بداخلي، فتشعل الدراما في رفاة إخوتي. وأنت تعلمين، أنا التي قاومت نبض الحب في كل آن، يا طالما شكرت فعل تيزيوس الظلوم. لكن عيناي لم تكن قد وقعت على ابنه، فليس ذاك أنني فتنت عن توله من سحر تلك النظرة الأولى إليه، عاشقة جماله أو حسنه الذي يا طالما بذكره أشاد، لكنني عشقت فيه أعترف إباءه ونبله الكريم، وكبرياء لم تذل أبدا لنير حب أو غرام.
وعبثا تعتز فادر بتنحدات تيزيوس، فأنا أكثر فخرا واعتزازا منها، فلست أسعى مثلها وراء نصر هين رخيص أنتزع الذي قد كان مبذولا ل1000 امرأة أخرى نافذة إلى فؤاد قد تفتحت أبوابه من كل جانب. أما اقتحام خافق ممتنع عصي ووضع هذه الأغلال في يدي أسير لم يألف القيود قبل، فذلك الذي يروقني وذلك الذي يغريني. لكنني عزيزة الإسلام والعفاه ما أقل حذري، فسوف لا ألقى سوى الإباء والمقاومة. يا ليت شعري هل بوسعه بوليت أن يحب، وأي حظ غامر لو أنني استطعت أن أميله. ستسمعينه بنفسك، ها هو ذا آت إليك. سيدتي، أما وقد حان رحيلي، وقد رأيت من واجبي أن أطلعك على الذي ينتظرك. لقد قضى أبي، وكان ما يملأني من الشكوك والهواجس يجعل شكي في محله حين تنبأت بأسباب غيابه الطويل. لم يكن سوى الردى هو الذي بوسعي أن يحجبه لحقبة طويلة عن هذه الدنيا. ثمة أمل واحد يلطف الحزن المميت، فقد غدا الآن بوسعي أن أحررك من ربقة الوصاية اللعينة. وها أنا أبطل هذه الأحكام، تلك التي يا طالما شكوت من شدتها. والآن أنت حرة المصير والتدبير في ذاتك وفي قلبك. وها هنا في تريزين هذه التي نصبتني ملكا دون تردد، أدعك مثلي حرة، بل حرة أكثر مني. لو اقتصدت في رعاية أسبغتها علي فإن فيضها يزيد قلقي. إن أثينا ما تزال حائرة في أمر من تختاره خليفة للملك، لذا فهي تذكرني وتذكر ابن الملكة وتذكرك يا سيدتي. تذكرني أنا يا سيدي؟ أعلم أنهم هناك في اليونان يعيرونني بأنني ابن أجنبية، لكنني أترك لك، بل إنني إليك أرجع المقام والصولجان. أجدادك العظام قد تسلماه في القديم ليصبح اللحظة من نصيبك. يكفي ما عانته أثينا من خصومة طويلة، ما شربته الأرض من دمائكم. إن أثينا لا تناديك الآن من وراء أسوارها، أما أنا فراحي أجمع من أجلك كل الأمنيات. كل الذي أسمعه يدهشني ويعتري كياني، أكاد أخشى أن يكون ما سمعته أحبولة لحلم جميل، فهل بوسعي أن أصدقه في أمر كهذا؟ أي إله سيدي، أي إله بمداها ألهمك، وأنت ما أحراك أن يذيع مجدك في كل مكان. ها أنت ذا تريد أن تضحي بكل شيء لك في سبيلي. أليس يكفي أن في أعماقك الدفينة قلبك لم يحمل لي بصيصا من كراهية؟ أنا أكرهك سيدتي، مهما تكن صورتي التي يبالغون فيها من نعوت حاملة نفور طبعي. فهل يظنون أنني انحدرت من أصلاب وحش؟ أي خلق نافر، أية بغضاء دفينة يمكنها ألا تلين عندما تراك. ماذا إذن يا سيدي؟ لقد غلوت في الحديث وتجاوزت المدى، وثورة الحب أراها قد تغلبت على رجاحة العقل الرزين. أما وقد بدأت هاتكا حجاب ذلك الصمت الكريه، فلا بد لي إذن يا سيدتي من المضي في الحديث. لا بد أن أفضي إليك بذلك السر الذي ما عاد قلبي يستطيع طيه. أنا الذي يا كم تمردت على الهوى في كبرياء وإباء، يا كم نظرت إلى قيود أسراه بهزء وازدراء. أما وأني أخضع الآن لحكم كم تملك الجميع، فنفسي المزوة المستكبرة قد رضخت جافية في آخر المطاف. مضت شهور 6 واليأس والخجل يعتصران مهجتي ونفسي، وحيثما اتجهت أحمل السهم الذي يمزق الأحشاء. وعبثا
عبثا حاولت أن أقاومك أو أن أرد نفسي، أهرب منك كلما حضرت وأبتغيك كلما نأيت. يتبعني طيفك ماثلا أمامي في وضح النهار أو في ظلمات الليل، ومن مناظري حسنك البديع يرتسم مهما احترست منه، والكون كله يتنافس من أجل تسليمك ذلك العاصي. هيبوليت، وكل ما جنيت من هذه الجهود الضائعة أني أراني دون جدوى باحثا عن رشدي، وصرت بعد بريما بكل شيء. قوسي، حرابي، عدتي، مركبتي، جميعها تزعجني، ولم أعد أذكر شيئا من تعليم إله البحر نبتون، ولا ترجع الغابات غير آهاتي وأناتي، ونسيت صوتي جيادي المسومة. وحينما أعرض حبا طاغيا كهذا فربما تستشعرين مسحة الخجل وأنت تصغين إلي لما صنعت بي. لكن تأملي لهجتي الغريبة التي بها أحادثك، لا تنبذي خواطرا لم أحسن التعبير عنها. لولاك لم يصغها وجدان هيبوليت. مولاي، هذه الملكة قادمة إليك، لقد سبقتها وإنها تبحث عنك. عني أنا؟ لست على علم بما يشغلها. تريد فدرة أن تحادثك قبيل أن ترحل؟ فدرة؟ وماذا أقول لها؟ وما عساها تنتظر؟ مولاي، لا ينبغي لك أن ترفض الإصغاء للملكة، فإن دموعها جديرة ببعض رحمتك. أثناء ذلك سوف تخرجين، أما أنا فراحل، ولست أعرف إن كان هذا القلب ذلك الذي أودعته بين يديك. اذهب إذن يا مولاي، فإن نفسي راضية بكل ما ترغب في منحي من هبات، لكن هذا الملك كله ليس أجل ما وهبتني. أيها الصديق، هل كل شيء جاهز؟ ولكن ها هي الملكة. اذهب وبادر الجميع يأخذون أهبة الرحيل. أوعز إليهم كي يقدموا إشارة السفر. هيا انطلق وأصدر الأوامر. هيا عد حتى تغيثني سريعا من لقاء لا يطاق. هذا هو ندمي جميعه ينحدر الآن إلى قلبي. قد نسيت إذ رأيته ما جئت كي أقوله له. تذكري ابنا ما له من أمل سواك. يقال إن سفرا معجلا ينئيك عنا يا سيدي. جئت إليك كي أشاطرك ألامك الحرة بدمع السخين، شارحة مخاوفي وقلقي على ابني. لم يعد لابني من أب، وليس بالبعيد ذلك اليوم الذي يحين فيه موتي. 1000 عدو يستبيحون من الآن طفولته، وأنت وحدك الذي بوسعك أن تردعهم عني. لشد ما يخيفني أن تنزل انتقامك العادل به نكاية بأمه البغيضة. سيدتي، هذه المشاعر الوضيعة لا ينطوي قلبي عليها أبدا. إذا كرهتني لن أشكو يا مولاي. لقد رأيتني جاهدة أعمل في آذاك. كنت حريصة على التصدي لعداوتك، ولم أطق يوما أن أراك بالشواطئ التي بها أقيم. شددت من سخطي عليك سرا وعلانية، وددت لو تحول بيننا بحار وبحار، بل إنني نهيت في أمر صريح أن يتجرأوا بذكر اسمك في حضرتي. ورغم كل ذلك ليس هناك امرأة أدعى لرحمتك، امرأة أقدر ألا تصطلي عداوتك مني أنا. أعرف أن أما غيورة على ابنها قلما تتسامح مع ابن زوجها يا سيدتي، وأن كل امرأة أخرى تكون في مكانك لا بد أن تنتابها نفس المخاوف، بل لعلني كنت أعاني من فعالها أكثر مما قد أصابني منك. يا مولاي، هناك هم آخر مختلف جدا هو الذي ينهشني ويضنيني.
ليس هناك بعد ما يستوجب القلق. ربما زوجك لم يزل حيا. قد تستجيب لدموعنا السماء فتعيده لنا، فنبتل السميع هو الذي يحميه، ولن تضيع هكذا سدى كل ابتهالات أبي لديه. المرء لا يبصر شاطئ الممات مرتين يا سيدي، وإن يكن تيزيوس قد رأى غياهب الجحيم فعبثا تأمل أن يعيده لك الإله، وليس من صفات ذلك النهر البخيل آخرون أن يعيد فريسته. ماذا أقول؟ إنه لما يمت ذلك أنه يعيش من خلاله، كأنني أشهد زوجي ماثلا أمامي، أراه أحدثه، وقلبي ها أنا ذي قد هام عقلي وشرب بالرغم من نجاشة عواطفي المجنونة. أرى ذلك من تأثير حبك العجيب. تيزيوس رغم موته ما زال ماثلا أمام عينيك، روحك دوما تتلظى في سعير حبه. أجل يا أمير، إني أدوي أحترق من أجل تيزيوس، أحبه ليس على الحال الذي استقبل في الجحيم، عاشقا متقلبا يحب آلاف النساء، يسعى إلى إله الموت مغامرا مدنسا فراشه، ولكن أحبه وفيا أنوفا بل على شيء من الجفاء. أحبه فتيا يرفل في الشباب، أحبه في الصورة التي يصورون فيها الآلهة والصورة التي أراك أنت فيها. كان لتيزيوس قوامك، عيناك، حديثه، وكان هذا الشمم النبيل يزين طلعته حين اجتاز أمواج كريت وشيعته أمنيتنا أنا وأريان ابنتي مينوس. فما الذي كنت حين ذاك تفعل؟ ولم ترى حشد صفة الأبطال من يونان تاركا هيبوليت؟ وعندما كنت غلاما ما تزال لما لم تحاول الإبحار على نفس السفينة التي أقلته إلى شواطئنا؟ قد كان في وسعك أن تقضي على وحش كريت بالرغم من مكمنه الرحب الفسيح ومن ضروبه التي تشابكت. إذا لبادرت أختي فقلدتك خيط القدر تخطو به فوق الصعاب والوعور. كلا، كنت سبقتها أنا لهذا الهدف، يلهمني الغرام قبلها ويحدوني، بل كنت أنا أيها الأمير لك الدليل المرشد إلى ضروب قصر التيه. بل لوددت أن أبقى معك في حومة الأخطار دائما وأسبقك وإن توغلت، فدرا معك، فمعك سيانا عندها نجاتها فأم ضياعها. أيتها الآلهة، ما ذلك الذي أسمع؟ أنسيت أن تيزيوس أبي وزوجك؟ وما الذي ينبيك أنني نسيته يا أمير؟ هل تراني لا أقيم اعتبارا لشرفي؟ معذرة سيدتي، أعترف بكل خزي أنني اتهمت ظلما قولك البريء. من فرط ما خجلت صرت لا أقوى على تطلع إليك. قد كنت الله منك أيها هذا القاسي، إنك تفهمني أتم الفهم، ولقد تحدثت إليك بما يكفي لكي تفيق من عمايتك. ليكن انظر إذا فدها وحبها. إني أحب، لا يضر في خلدك أنني حينما أحبك أنني نقية في نظري، فأنا أمقت نفسي أضعاف ما تمقتني أنت، وأشهد الآلهة على ما أقول. هؤلاء الآلهة الذين قد تفاخروا بما قسوا حين أضلوا قلب امرأة ضعيفة. ارجع إلى الماضي بذاكرتك، أيام لم تجدني اكتفيت باكتناب رؤيتك، لكنني طردتك أيضا. وددت أن أبدو لعينيك كريهة ووحشية، فما الذي أفدت من جهودي الباطلة؟ ازددت كرها لي من حيث لم يخطر هوايا لك. وها أنا ذي قد جف عودي ودويت فوق لهيب الغرام في دمي السخين. بحسب عينيك تيقن من ألم الدفين، لو استطاعتا أن تلقيا بنظرة إلي عابرة. ماذا أقول؟ أتظن أن ما بحت به إليك باعتراف المشين صدر مني عن إرادة ووعي؟ وإنما سورني الخوف على ابن لست أستطيع التخلي عنه. ويا لها من عزيمة واهنة لذلك القلب الذي تيم بحبك. لم أحدثك سوى عن نفسك،
هيا انتقم مني وعاقبني على حبي الأثيم يا أيها الابن الجدير بأبيك البطل، فلتنقذ العالم من وحش يثير غيظك. أرملة تيزيوس تجرؤ أن تحب هيفوليت، صدقني لا ينبغي أن يفلت الوحش الكريم من يديك. إليك قلبي فلتسدد فيه طعنتك، اضرب، وإن أردت ألا تلوث اليدين بدم خسيس إذا أعرني سيفك المسلول على ذراعك. هيا عزيني يدتي، ماذا تستعين أيتها الآلهة العظيمة؟ ها هم قد فلتحذريهم ألأم الشهود. هيا تعالي غدير المكان واجتنب العار الأكيد. هيا هذه فترة تولي هربة أم هي بالأحرى مجرجرة؟ مولاي فيما كل سيماء الألم، إني أراك دون سيف شارد اللب منتقع اللون. ترامين هيا بنا، فدهشتي قد بلغت ذروتها. إنني لا أستطيع أن أرى نفسي إنها راقفا منقبضا من حول ما رأيت. إن فترة لا أيتها الآلهة العظيمة، فليبقى ذلك السر الرهيب في مدارج النسيان. فليبعدوا عني كل ما أوتيت من أمجاد. أيتها الملحاة، هل بوسعك أن تتمني رؤيتهم لي؟ بأي شيء جئت تخدعين فكري المبلبل؟ أولى بك أن تحجبيني، فلقد أسرفت في الكلام. عواطفي المشبوبة تجرأت فجاشت، قلت الذي ما كان ينبغي أن يسمع. يا للسماء كيف كان يصغي لي، بكم من المراوغات تملص القاسي طويلا من حديثي، كم كان طواقا للانصراف عني، وكم ضاعف حياؤه من خزي. فلم تنيت عزمتي عن سعيها لحتفها؟ ويلاه عندما صوبت سيفه إلى صدري، هل سار شاحبا لأجلي؟ هل استله مني؟ وهكذا فأنت في تعاستك لا تفكرين إلا في الشكاء، تزكين نارا كان ينبغي أن تخمديها. أليس أدى لك لو نلت بالفرار من وجه جحود فاتن، وأن تملكي وتسهري على شؤون المملكة؟ أنا أملك؟ أنا أسس دولة من تحت إمرتي، في حين أن عقلي الضعيف عاجز عن حكم نفسي، في حين أنني فقدت كل سلطان على مشاعري، في حين لا أكاد أسترد نفسي من تحت وطأة النير المشين، في حين أني أموت. فلتهربي. لا أستطيع فراقه. أنت تجرأت على نفيه وتعكسين الآن عن تجنبه. فات الأوان، إنه يدري بمجنون هواي. لقد تخطيت حدود العفة التي لا تخرق، كشفت عن عاري لعيني قاهري، وأنت نفسك استدعيت قوة منهارة بنصحك المخادع. عرفت كيف ترجعين الروح لي، أوهمتني أن باستطاعتي أن أحبه. أواه، سياني كنت عن تعاستك بريئة أو مذنبة، فأي جهد في سبيل إنقاذك لم يكن في وسعي أن أبذله، لكن
بأي مقلتين صارمتين قد خلفتك قسوته العنيدة جاثية عند قدميه. تكادين ما أبغضه في كبريائه العتي. لما لم يكن لفدر عندئذ عيناي؟ إينون، إن بوسع التخلي عن كبريائه الذي يمدك ربي في الغابات فاستمد وحشيتها. فهيبوليت الجامد الحس يصغي إلى أحاديث الهوى للمرة الأولى. ربما دهشته تسببت في صمته، وربما شكاوانا كانت أشد عنفا. تذكري أن امرأة متوحشة قد كونته في حشاها، لكنها أحبت برغم ما بها من الجفاء والتوحش. يحمل للنساء كلهن كرها قدريا. إذن لن أرى قط تفوقني منافسة. وبعد فجميع ما قدمت من نصائح لم يعد لها من جدوى. إينون سندي طيشي، دعيك من رشادي. فهيبوليت يردع الحب بقلب لا يلين، فلنلتمس لغزوه جنبا أشد إحساسا. يظهر أن سحر الملك يستهويه، أغرته أثينا فما استطاع كتمانا. ها هي دي سفائنه قد يممت تجاهها، شراعها مرفرف مستسلم للريح. إينون فلتذهبي ولتطلبي عني ذلك الشاب الطموح، لوحي لعينيه ببريق الملك ليضع التاج المقدس على جبينه. لست أريد غير تشريفه بيدي، فلأنزلن له عن السلطان ذلك الذي عجزت عن حفظه. سوف يكون قدوة لابني في فن القيادة، لعله يريد أن يكون له بمثابة الأب. أضع رهن مشيئته الابن وأمه، فلتترك السبل لكي تريني من عريكته، وسوف تحظى كلماتك باستجابة أكبر من كلماتي. ألحي، أجرف الدموع، نوحي، ابكي لديه فدرة وهي تحتضر، وأبدا لا تخجلي من أن تستعيري نبرة الضراعة والتوسل. سوف أقر كل ما تقومين به، وليس لي من أمل سواك. اذهبي، إني في انتظار عودتك حتى أبت في مصيري. أنت يا من ترين ما سقطت فيه من هوان، أيتها الحقود فينوس، أليس يكفي ما أقاسيه؟ ما عاد في وسعك أن تبالغي في قسوتك، فنصرك قد اكتمل. كل سهامك التي سددتهن صائبة. أيتها القاسية، إن كنت ترغبين في مجد جديد فبغتي خصما أشد في تمرده، فهيبوليت يزوغ منك مستهينا بنقمتك، فليس يجثو أبدا أمام مذابحك. أيتها الإلهة، فلتثأري لنفسك، قضيتنا واحدة، فليحب. إينون، ها أنت ذي قد عدت أدراجك يا إينون. إنه يمقتني ولم يعد يصغي إليك. عليك يا سيدتي أن تزهدي التفكير في حب بلا جدوى، ولتذكري عفتك الماضية. فالملك الذي ظن بأنه قضى سيبدو ماثلا أمام عينيك. تيزيوس قد وصل، تيزيوس في هذه الديار. الشعب من أجل رؤياه يعد ويتهافت. كنت خارجة تلبية لمشيئتك أبحث عن هيبوليت، إذا ب1000 صيحة تشق عنان السماء. زوجي على قيد الحياة. كفى يا إينون، إني اعترفت بهوى آثم يشينه. هو يعيش، إني لا أرغب في معرفة المزيد. أيتها السماء العادلة، ماذا صنعت اليوم؟ زوجي سيظهر وابنه معه. سوف أرى شاهد حبي الأثيم يرقبني. بأي وجه أجرؤ على الدنو من أبيه؟ وهل تراه يسمح بخيانة أبيه ومليكه؟ هل يستطيع كبح ما في نفسه من كره لي؟ سوف يكون صمته بدون جدوى. إينون، إني مدركة نقائصي،
عارفة أنا بنزواتي، ماثلة جميعها أمام عيني. يخيل إلي أن هذه الجدران والقباب سوف تنطق، وأنها في انتظار زوجي لكي تكاشفه. فالموت منقذي من كل هذه الأهوال. فهل توقف الحياة في الإنسان خطب جثيم؟ الموت لا يخيف التعساء أبدا، ولست أخشى غير ما أتركه بعدي من ذكر. فيا له إرثا فظيعا، فيا له إرثا فظيعا لولدي التعيسين. فإن جرم الأم حمل باهظ ليس يطاق. لم تدينين نفسك بنفسك؟ سوف يقول الناس فدرة أو غلط في الجرم، فهي لذا تفر خوفا من لقاء زوجها المخدوع. وهيبوليت يقر عينا حينما تنهين أيامك. أنت بهذا تدعمين قوله. ماذا عساي أن أقول للذي يشي بك؟ سوف أراه مستمتعا بنصره الرهيب، راويا عارك لكل من يريد أن يصغي. أحرى بنيران السماء أن تنوشني. لكن لتصدقين القول، هل ما زال غاليا عليك؟ بأي عين تبصرين هذا الأمير الجسور؟ أراه في عيني وحشا مفترسا. إنك تخشين، فلتجرؤي على اتهامه بالجرم قبل أن يسبقك اليوم لذلك. من سيكذبك؟ وكل شيء ناطق ضده. حسامه المتروك في يديك لحسن الحظ، حيرتك الراهنة، رغبتك الماضية، نفور أبيه منه زمنا طويلا بدافع من شكواك، ونفيه الذي سعيت في إدراكه بنفسك. أنا أقوى على الظلم البريء وتسويد صفحته. غير سكوتك لا أريد شيئا. مثلك أبتعد، أحس وخزة الضمير. حياتك عندي يهون كل شيء في سبيله. سأتكلم. يزور تيزيوس لما أنهي إليه من خبر، ولن يجاوز انتقامه نافي ابنه. فالأب يا سيدتي حين يجازي فهو دائما أبوه. إن لم يكن بد من إراقة الدم البريء، فكل شيء هين من أجل شرفك المهدد. بكل شيء ينبغي التضحية، حتى بالفضيلة. هم قد أتوا. إني أرى تيزيوس. إني أرى هيبوليت، أرى بعينيه العاتيتين ما قدر لي من هلاك. فأنت وما شئت إليه قد سلمت أمري، فلست أستطيع نفع نفسي في ذلك التيه الذي يغمرني. لم تعد الأيام تنصب العداء لي سيدتي. ها هي ذي بين ذراعي. يا تيزيوس، لم أعد جديرة بهذه الأشواق والمشاعر الفياضة، فأنت قد أهنت، والقدر الغيور لم يرع حرمة زوجتك في غيبتك. لم أعد أهلا لحظوتك أو الاقتراب منك، وليس ينبغي التفكير بعد اليوم إلا في احتجابي. أي لقاء غريب يلقى به أبوك يا بني. فدرة وحدها تستطيع تفسير ذلك السر، لكن إذا كان لأمنياتي الحارة أن تستجيب لها يا مولاي، فأذن لي ألا أراها أبدا، واسمح لهيبوليت المرتجف
أن يتوارى إلى الأبد عن ديار بها تعيش زوجتك. أنت يا بني، أنت تفارقني؟ لم أكن أسعى إليها، أنت الذي قدت خطاها نحو هذه الشواطئ، ثم تفضلت غداة أن رحلت يا مولاي، فأودعت شواطئ تريزين أريسية والملكة، بل قد وكلت لي أمرهما. لكن أي واجب يضطرني للبقاء بعد اليوم حسب شبابي الخلي ما أبان من مهارة، مطاردا في حومة الغابات أعداء مساكين وتافهين. ألست أستطيع حين أنبذ السرخاء البليد غمر حرابي بدم أسمى وأزكى؟ لم تكن بلغت بعد ما بلغته من عمر، حينما أكثر من طاغية وأكثر من وحش شرس أحس وطأة القوى في ساعدك. لقد قصرت قبل هذا شوكة البغاة وعدت بالأمان ثانيا إلى شواطئ البحر، فلم أزل بعيدا حتى عن اللحاق بخطى أمي الأمازونية. فأذن لي أشغل آخر الأمر شجاعتي، وإن يكن قد أفلت منك بعض الأشقياء فامنحني شرف إحضار جثتي تحت قدميك، أو أن يخلد الموت المجيد ذكري مبرهنا للعالم أني كنت ولدك. ماذا أرى؟ أي فظاعة تعم هذه الديار فجعلت أهلي يلوذون ذهولا بالفرار. إن أكن قد عدت مخيفا هكذا أو غير مرغوب فيه، فلما أيتها السماء أنقذتني من سجني؟ ما كان لي غير صديق واحد قد ساقه الهوى الجموح إلى اختطاف زوج الطاغية في إبير. أمددته بالعون أسفا في نزوات قلبه، غير أن القدر الناقم أعمانا كلينا. فاجأني الطاغية وأنا أعزل غير قادر على الدفاع. شاهدت بيريتويس صديق التعيس يسلمه ذا البربري إلى الوحوش الضارية تلك التي كان يغذيها بدماء البائسين. أما أنا وقد ألقى بي في غيابات كهوف سحيقة بالقرب من مملكة الظلام. أخيرا بعد شهور 6 شملتني رعاية الآلهة حين استطعت أن أغافل العيون التي راقبتني، عيون خائن عدو طهرت الأرض منه. وحين طربت وهللت لفكرة الاقتراب من أولئك الذين جعلتهم الآلهة أعز ما لدي، لم أحظى من لقائهم إلا بالاضطراب. يهرب الكل مني، يعرضون عن عناقي. صرت أنا نفسي أستشعر ما أوحيت لهم من خوف، وددت لو أني ما أزال في سجون إبير. أفصح، إن فدرة تشتكي من أنني أهنت. من الذي خالني؟ ولم لم يؤخذ بثأري؟ أراك لا تجيب. هل ولدي الذي من صلبي يتواطأ مع أعدائي؟ لندخل؟ صعب علي أن أكتم الشك الذي يرهقني. لنتبين ما هو الجرم ومن هو الجاني معا، وتصحن فدرة عن الضيق الذي أراها فيه. إلى ما يرمي ذلك الحديث؟ ذاك الذي جمدني رعبا. أتريد فدرة أن تعترف؟ ما الذي سوف يقوله الملك؟ أي سم قاتل قد صبه الحب على أبناء بيته جميعا. ويلاه، ماذا أسمع؟ أخائن متهور
أدبر هذه الإساءة لشرف أبي. بأي قسوة لاحقتني يا أيها القدر، ولست أدري أين أمضي، ولست أدري أين أكون. يا للحنان، يا للطيبة التي لم تجزى إلا بالجحود، يا للخطة الجريئة، يا للفكرة البغيضة. الوقت كان يطلب الاستعانة بالقوة حتى يروي من غليل حبه الأثيم. لقد عرفت سيفه الذي انتضاه في عنفوان شهوته، ذاك الذي قلدته إياه لغاية أسمى وأنبل. كل وشائج الدم ألم يكن بوسعها إيقافه عن فعلته؟ وفدرة تطلب التأجيل في القصاص منه. هل في سكوتها رفق بذلك الجاني؟ لا، بل مراد فدرة الرفق بالأب التعيس. حملها العار سلوك عاشق أضله هواه ولمعة الحب الأثيم في عينيه. مولاي، هذه فدرة تجود بالربق الأخير، رأيتها تشير بذراعها، هرعت كي أنقذها، وحدي أنا استطعت حفظها لحبك. خائن! لم يستطع رد الشهود عن كبيره. رأيته يهتز خوفا وهو مني يقترب، وقد عجبت من ضآلة احتفائه وفرحته. لقاؤه الفاتر جمد الحنان في، لكن هذا الحب الآثم الذي يعصف به هل ضاع في أثينا؟ مولاي، فلتذكر شكاوى الملكة، حب أثيم قد أثار بغضها. هذا الغرام في التلاتين تراه قد تكرر. مولاي، إني قد ذكرت كل ما جرى. أمر كبير تركنا للملكة، فريسة للألم القاتل، فأذن لي أن أغادرك حتى أكون في جوارها. وثاه أيتها الآلهة العظيمة، أي عين كعيني لم تضللها مثل هذه الطلعة النبيلة؟ وهل يصح أن تجتمع الفضيلة فوق جبين الزاني الخون؟ مولاي، هل أستطيع أن أسألك أية غمامة كئيبة قد قدرت صفو محياك الجليل؟ ألا تجرؤ فتأتمنني على السر؟ خائن! أتجرؤ أنت على المثول أمامي أيها الشقي؟ يا حسالة باكية من سفلة، طهرت هذه الأرض منهم بعد حمية ذلك الحب المليء بالفظاعة. أودى جنونه بك حتى فراش أبيك تجترئ عليه، تظهر في ربوع مملوءة بعارك من غير أن ترحل باحثا تحت سماء غير معلومة عن بلاد لم يصلها اسمي بعد. لذ بالفرار أيها الوغد، إن كنت لا ترغب في عقوبة مباغتة في زمرة الأشقياء تحشرك أولئك الذين نكلت بهم يدي. أقول لك لذ بالفرار، خط الخطى لغير ما رجع، طهر بلادي من كريه مرآك. وأنت إله البحر نبتون، أنت إن صح أنه فيما مضى شجاعتي قد طهرت شواطئك من القتلة الأوغاد، فلتذكرن وعدك لي بالاستجابة لأولى رغباتي. عانيت ما عانيت في سجن رهيب، لم أبتهل أبدا إلى قدرتك الخالدة. اليوم أبتهل إليك، انتقم لوالدي التعيس. وكلت أمر هذا الخائن لكل غضبتك، فاخلق بالقضاء عليه رغباته الداعرة. وأنا تيزيوس مقر لك بالإحسان في بطشتك. فدرة تتهم هيبوليت بعشق أثيم، يا لهول هذه الفظاعة. ما كنت تود أيها الخائن أن تكتم فدرة في صمتها وحشيتك؟ كان ينبغي عليك عندما هربت ألا تترك الحسام في يديها حتى يقويها على إدانتك، بل كان ينبغي عليك حتى تكمل الخيانة أن تحرمها بضربة واحدة النطق والحياة. علي، وقد استطاعتني هذه الفرية السوداء أن أتيح يا مولاي للحقيقة أن تتكلم.
لست أحب الكشف عن سر يمسك. أحسن قبول الاحترام الذي يحملني على الكتمان. قلب أمام عينيك حياتي وفكر من أكون. لا بد للجرائم الكبيرة أن تسبقها بعض الجرائم الصغيرة، ومثلما للفضيلة درجاتها كذاك للكريمة دركاتها. ربيت في أحضان بطلة طاهرة الذيل، وما خرجت يوما عن مدار أصلها. لست أريد أن أغالي في مديح نفسي، لكنني أظهرت للجميع خاصة شديد كل الفواحش التي يجترئون في لصاقها بي. بهذا ذا عصيت هيبوليت باليونان. بالغت في الفضيلة إلى درجة القساوة. ليس بياض النهار أطهر من أعماق قلبي، ويدعون رغم هذا أن هيبوليت قد تيم وهو انداعر. أجل، هذا الغرور نفسه يا أيها النزل هو الذي يدينك. فترة وحدها هي التي استهوت عيونك الفاجرة. إذ كنت زاهدا في كل ما سواها فقد كرهت الاحتراق في لظى حب بريء. لا يا أبي، أعترف عند قدمي بجرمي الحقيقي. إني أحب، حقيقة أحب رغم نهيك. أريسيا، استعبدتني في هواها. ابنة أعدائك تغلبت على ابنك. إني متيم بها. إني وأنا عاص لأمرك لا أستطيع أن أتوق أو أحن إلا لها. أنت تحبها؟ كلا، تلك حيلة منبوذة. لقد تظاهرت بهذا الجرم كي تبرئ نفسك. مولاي، من شهور 6 أحبها وأتحاشاها، وكنت قادما أفضي بهذا إليك وأنا مرتجف. وعجبا، أليس من شيء يردك عن خطئك؟ بأي أقسام مغلظة ينبغي أن أدخل الأمانة إلى فؤادك؟ بالأرض، بالسماء، بالكون كله. الفاسقون يلجؤون دائما إلى الأيمان. كفى كفى، دعني من حديث ثقيل إن لم يكن غوث سواه لفضيلة الزائفة. فإن تكن تلوح لك زائفة زاخرة بالخداع، فإن فترة في أعماق قلبها تنصفني. لكم تثير وقاحتك سخطي. أي موعد حددته لنفسي وأي منفى. حتى وإن تجاوزت انتهاء العالم وراء أعمدة هرقل فلم أزل أحسبني قريبا من خيانتك. ألم تزل تسمعني دوما حديث الفسق والخيانة؟ إني ألزم الصمت على أن فترة إن حضرت من سلالة ومن أم تعرفها أنت يا مولاي حق المعرفة، وإنها لألسك مني بكل هذه الفظائع. ماذا؟ هذا الهياج منك أمامي، أليس له من ردع؟ للمرة الأخيرة اغرب عن وجهي، اخرج أيها الخائن. لا تنتظر أبا يمر بالغضب، يأمر أن تجر من هذا المكان ملطخا بعارك. أيها التعيس، إنك تمضي نحو حدك المحقق. إن نبتا بلسان النهر الذي تخافه الآلهة نفسها قدم لي وعدا وسوف ينجز الذي وعد. إن إلها ناقما يكفو خطاك لن تستطيع منه إفلاتا. كنت أحبك مولاي، إني خادمة إليك والفزع الصادق ملء نفسي. صوتك الرهيب نافذ لقلبي. إني أرتعد من قصاص عاجل يجيء في إثر وعيدك. ارفق بولدك ولتحترم ذريتك. أتوسل إليك، أنقذني من هول أن أسمع صرخات دمه، ولا تعد لي أبدا الألم المخلد
أني كنت سببا أن يسفك الأب دماء ولده. سيدتي كلا، إن يدي لم تلتمس قط بدمي، لكن هذا العاق لن يفلت مني. إن يدا أزلية تكفلت بموته، نبت يدين لي بذلك وسوف ينتقم لك. نبت يدين لك بذلك؟ مولاي، إن جموح غضبك. ماذا؟ أتخشين من الآن أن تستجاب رغباتي؟ أحرى بك أن تضمي صوتك إليها. هيا أعيدي من سمع وصف خزيه بكل ما فيه من البشاعة. هيجي ثورة غطرس شديدة الإبطال والركود. كل جرائمه الأخرى لما تزل مجهولة لديك، فقد تفجرت نخبته عليك شبابا وأكاذيب. يقول إن لسانك ينطق بالكذب والبهتان، ويدعي أن أريسيا استأثرت بقلبه وعهده، وأنه يحبها. مولاي، لقد قال ذلك أمامي، لكني أعرف كيف أقصي حيلة وضيعة، ولنأمل العدل الوشيك من لدن نبتون. أسعى كذا بنفسي إلى أعتاب مذابحه، مستعجلا له حتى يبر بوعوده الأبدية. لقد خرج. أي نبأ طرق سمعي، أية نار ظننتها خمدت تستعر في قلبي. يا لها من ضربة قاضية، يا له من نبأ مشؤوم. كنت أطير بكياني كله من أجل إنقاذ ابني، بعد أن انتزعت نفسي من بين ذراعي الجنون المروعة. من الذي يدري إلى ما ينتهي بالندم؟ لعلني كنت ارتضيت الاعتراف بجرمي، لعلني لو لم يقاطع كلامي كنت أبوح بالحقيقة النكراء. هيبوليت كتلة من مشاعر، لكنه نحوي لا ينبض بأية عاطفة. أريسيا استولت على فؤاده، أريسيا نالت عهده. يا للسماء، كنت أظن أن قلبه العصي ممتنع أيضا عن سائر النساء. امرأة أخرى استملته، امرأة أخرى استطاعت أن تروق لعينيه القاسيتين. لعل له قلبا رقيقا سهل القياد، وأنا المخلوقة الوحيدة التي لا يكترث لها. هل بعد هذا أتولى الدفاع عنه؟ عزيزتي إينون، أتعلمين أي نبأ بلغني؟ كلا، ولكني لا أكذبك، فقد أتيت خائفة مرتجفة مما أنت مقدمة عليه. إينون، من كان يظن ذلك؟ إن لي منافسة. كيف؟ هيبوليت عاشق، وقد زال عني الشك. هذا العدو النافر الذي عجزت عن ترويضه، هذا النمر الذي لم أدن منه يوما دون خشية، لان وخضع واعترف بقاهره. أريسيا وجدت طريقها إلى قلب. أريسيا! يا للألم الذي لم أكابد مثله قط. لأي تعذيب جديد ادخرتني الأيام، فكل ما عانيت من مخاوف ومن جنون حب ومن هول وخزات ضميري ومن مهانة لا تحتمل ألحقها بي رفضه الشديد، كل ذلك لم يكن غير مدخل ضئيل لكل ما يرهقني من العذاب. يتحابان، بأي سحر ضلل عينيك؟ كيف تلاقيا؟ منذ متى؟
في أي مكان قد كنت تعرفين، فلما تركتني أهيم في ضلالي؟ هل شوهد مرارا يتحدثان كل منهما نحو الآخر ويتواريان؟ تراهما كانا يتواريان في أعماق الغابات. ويلا، كانت السماء تبارك براءة زفرتهما، يتساقيان الهوى دون عذابات ضمير، وتشرق السماء من أجلهما وضاحة وضيئة. وأنا تلك الحسالة الحزينة للطبيعة كلها، كنت عن النهار أحتجب هاربة من الضياء. كان الردى هو الإله الوحيد الذي أجرؤ على استرحامه. كانت الحسرة زادي والدموع مشربي. أي ثمار يفنيانها من حبهما الباطل، لن يتلاقيا بعد اليوم. سيتحبان إلى الأبد. الله، في هذه اللحظة التي أحدثك فيها، وإله يا للفكرة القاتلة، إنهما يزدريان غضب عاشقة حمقاء، يقسمان أن لا يفترقا أبدا. كلا، إني لا أقوى على احتمال سعادة تهينني عينون. ألا فليرحمني غيظي الغيور. لابد أن يخضع لأريسيا، لابد أن أخذ حقد زوجي على دمائها البغيضة، فإن إثمها يفوق إثم أخوتها. لابد أن أتوسل إليه. ولكن ماذا أراني فاعلة؟ أين يضل عقلي؟ غير أنا وتيزيوس الذي أستنجد، زوجي حي وأنا ما زلت أتلظى. من أجل من؟ كل كلمة يقشعر لهولها شعر رأسي، فإني أتنفس العهر والخداع. يداي الآثمتان تتحرقان للانغماس في الدم البريء. إني شقية ومع ذلك أعيش، وأستطيع أن أواجه هذه الشمس المقدسة. إن جدي هو رب الأرباب، بل سيدهم. إن السماء، بل الكون كله من كل أجدادي. أين أختفي؟ لأهربن إلى غياهب الجحيم. ولكن ماذا أقول؟ إن أبي هناك، مينوس، يقضي بين المجرمين في العالم الآخر، فسوف يتعب ويرتعد حين يرى ابنته ماثلة أمام عينيه، مجبرة على أن تعترف بكثرة من الذنوب والآثام وبخطأ قد لا يكون للجحيم عهد بها. أنت بنفسك يا أبتي ستكون جلاد ابنتك. اغفر لي، فإن إلها قاسيا أراد هلاك أسرتك. انظر إلى هياج ابنتك تدرك مدى انتقامه. وأسفا، إن قلبي التعس لم يقطف قط ثمار الجريمة البشعة التي يطاردني عارها. تمهلي تمهلي سيدتي، واطرحي عنك خوفا لا مبرر له، ولتنظري بعين أخرى إلى زلة لها عذرها. أنت تحبين، وليس في يد الإنسان رد ما قدر له. وقعت في تأثير سحر القدر المشؤوم. أيتها المخلوقة الفانية، تحملي مصير البشر الفانيين. حتى الأرباب أنفسهم، الأرباب قد اكتووا حينا بنيران الهوى الأثيم. ما الذي أسمع؟ أية نصائح تجرؤين على إسدائها لي؟ أنت إذا تريدين تسميني للنهاية. أيتها الشقية، انظري كيف أضعتني. كنت أتحاشى هيبوليت فجعلتني أراه، وربما يكون في ذلك حتفه. لن أصغي إليك بعد الآن. اذهبي عني، اذهبي عني أيها الوحش الكريم، واتركيني لمصير المشؤوم. وليكن عذابك عبرة ترهب كل الذين هم على شاكلتك من المجرمين المذمومين، الذين يشبعون نزوات الأمراء التعساء بالحيل الوضيعة، يعبدون لهم الطريق ليتجسروا على ارتكاب الجريمة.
يا للآلهة، من أجلها قمت بكل شيء، تركت كل شيء، ثم أنال منها كل ذلك الجزاء. ماذا؟ أتستطيع السكوت وسط هذا الخطر المحدق؟ أتترك أبا يحبك نهبا للضلال؟ ارحل وفارق أريسيا الحزين. ينبغي لك أن تؤمن سلامتك، دافع عن شرفك. لماذا تترك المجال رحبا للتي اتهمتك؟ أوضح الأمر لتيزيوس. أكان ينبغي علي أن أفضح عار سريره، فأصم جبينه بوصمة الخزي والعار؟ أنت وحدك وقفت على ذلك السر البغيض. انظري مبلغ حبي، لم أستطع أن أكتم عنك كل الذي رغبت في كتمانه حتى عن نفسي. وعلى فمك الطهور ألا يدنس أبدا بسرد ذلك الحادث الكريم. أما فيدرا فسوف تلقى عاجلا أو آجلا جزاءها. تخلصي من رفقة الأسر التي فرضت عليك، تشجعي واتبعيني، تشجعي ورافقيني في هروبي، وانتزعي نفسك من مكان شؤم ودنس. مناصرون أشداء سيتولون تأييدنا. أرجس تبسط ذراعيها لنا وسبارتا تنادينا. لا ينبغي أن ندع فيدرا تقصي كلينا عن عرش آبائنا وتمني ابنها بجثتي وجثتك. إن الفرصة سانحة، أي خوف يمنعك؟ تخشين أن تتبعي خطى رجل طريد. ما أشد فرحي وقد ربطت مصيري بمصيرك. عشت منسية من سائر الناس، لكن هل أستطيع صون شرفي بالفرار معك؟ لا، اهربي من أعدائك واتبعي زوجك. ومثلما كنا حرين في شقائنا، فإنما أمر زواجنا بين أيدينا وحدنا. على أبواب تريزين فوق هامة القبور فقد تركت منها قيد الحياة واحدا.
إن ابنك يمنعني من أن أستمر، وإني لا أحدو حدوة وعنك أبتعد، كي لا أرى مضطرة لقطع حبل الصمت. ما الذي يقول في خاطرها إذن؟ وماذا يخفي حديثا بدأته مرات وقطعته مرات؟ هل يبكيان أن يموه الأمر علي باختلاق باطل؟ هل تراهما على اتفاق كي يمعنا في تعذيبي؟ لكن أنا نفسي بالرغم من قسوتي الشديدة أي نداء ناشد يصرخ في أعماقي. إني أحس رحمة خفية تعصف بي. لنسألن إينون مرة أخرى. أبغي لكل الجرم أن يزداد إيضاحا. مولاي، إني أجهل الأمر الذي تنتويه الملكة. لقد بدا شحوب الموت ظاهرا عليها، إنها تسير هائمة على غير هدى، عيناها الزائغتان لا تتعرفان علينا أبدا. لقد بدأت تكتب لك مرات 3 ثم مزقت ما كتبته 3. تفضل برؤيتها يا مولاي، تفضل بإغاثتها. أيها الحراس، أخرجوا إينون وتأتي وحدها إلى هنا. إينون قد ألقت بنفسها في ظلمات البحر، وليس يدري أحد سر هذا العمل الجنوني. لقد غيبتها الأمواج عن عيوننا إلى الأبد. ويلاه، ماذا أسمع؟ هل ماتت إينون وتريد فجأة أن تموت؟ فليناد ابني فيأتي ليدافع عن نفسه، ليحدثني، فأنا مستعد للإصغاء إليه. نبتون، لا تعجل حسناتك القاتلة، إنه لا أحب إليه ألا تستجيب لي أبدا. لعلي صدقت أكثر مما ينبغي شهودا زورا، وعجلت في رفع يدي القاسيتين إليك بالشكوى. بأية خيبة ستمنى رغباتي. ترمان، أهذا أنت؟ ماذا صنعت بابني؟ لقد أسلمتك إياه منذ نعومة أظفاره، ولكن فيما هذه الدموع التي أراك تذرفها؟ قل لي، ماذا يفعل ولدي؟ يا للعناية المتأخرة التي لا تجدي نفعا، يا للحنان الذي لا يفيد. لقد مات هيبوليت. لقد رأيت أحب الناس إلي يموت،
وأجرؤ فأقول يا مولاي إنه كان أقلهم إثما. وإله، ماذا أسمع؟ هل مات ولدي؟ عندما بسطت له ذراعي يضيق به صدر الآلهة فيتعجلون موته. أية ضربة سلبتني إياها، أية داهية داهمة. ما كدنا نخرج من أبواب تريزين حتى كان ممتطيا عربته، وكان حراسه الواجمون مخلدين إلى السكوت مثله. كان يتابع طريق ميسين وهو غارق في التفكير، وقد تركت يداه على الخيل أعنتها. أما جياده المطهمة التي كنا فيما مضى نراها تسلس لأمره في حماسة ونبل، وقد كانت خاشعة الطرف مطأطأة الرأس، كأنها تتجاوب مع أفكاره الحزينة. ثم على صوت هائل من أعماق الموج وأجابته من جوف الأرض حشرجة صوت مجلجل مخيف، فتجمدت الدماء في أعماق قلوبنا وانتفشت أعراف الخيل الصافنة. وفي أثناء ذلك ارتفع على سطح البحر جبل مخضر يمور من حوله الزبد، ثم اقتربت الموجة وتحطمت ولفظت أمام أعيننا وحشا هائلا بين أمواج الزبد. وحشا كان جبينه العريض مسلحا بقرنين مخيفين، وكان جسمه مغطى بحراش فضاربة إلى الصفرة. أما ريف هذا الثور المارد، هذا الوحش المتجبر، ينحني ويتدرج في تجاعيد. كان يهز بخواره الدائم أرجاء الشاطئ. كانت السماء تنظر إليه باشمئزاز، والأرض تضطرب له، والجو يفسد به، واللجة التي حملته تتراجع في فزع. الجميع لاذوا بالفرار، وراح كل إنسان يلتمس معتصما في المعبد المجاور دون أن يدعي شجاعة كاذبة. هيبوليت وحده، هيبوليت، وهو ابن البطل بحق، أوقف جياده وأمسك بحرابه، ثم اندفع نحو الوحش ورماه بسهم من يد واثقة، تاركا في خاصرته جرحا بليغا. وراح الوحش يقفز من غيظ ومن ألم، ثم ارتمى على أقدام الخيل يخور ويزمجر، ثم اندفع نحوها وفجر لها فما يتلظى ويسيوها نارا ودما ودخانا. عندئذ تملكها الخوف واعتراها الصمم، فلم تعد تتعرف إلى زاجر أو تصغي إلى صوت أبدا. ذهبت جهود صاحبها، قد احمرت عينتها برغوة دامية. حتى لقد زعموا أنهم رأوا خلال هذا الهلع الرهيب إلها يضغط بالمهاميز خاصرتها المعفرة، إلها لقد قذف بها الخوف بين الصخور. فدوى صوت محور الدولاب وتحطم، ورأى هيبوليت المقدام عربته المهشمة تتطاير في كل اتجاه، وتهافت هو نفسه بين الأعنة لا يستطيع خلاصه.
حاضر ألمي، ستكون هذه الصورة المفجعة مصدرا لا ينضب لعبراتي. رأيت يا مولاي، رأيت ابنك التاعس تجره الخيل التي طالما أطعمها بيديه كان يحاول أن يناديها ولكن صوته أكفلها، فراحت تجري ولم يلبث أن أصبح جسمه كله جرحا. جسمه جرحا. ودوى السهل بأصواتنا الأليمة، وأخيرا خفت ثورة الخيل العاتية ووقفت بالقرب من تلك المدافن القديمة حيث الرفاة البارد لأجداده الملوك. هرعت إليها متأوها يتبعني حرسه، كان دمه الكريم دليلنا إليه، فقد كانت الصخور مخضبة به والعوسك النازف بدمه يحمل بقايا شعره المضرة. أدركته وناديته فبسط لي عندئذ يده وفتح عينا محتضرة ملبثا، أغمضها وقال: لقد انتزعت السماء مني حياة بريئة. بريئة اعتني بعد موتي بأريسيا المسكينة. أريسيا؟ أيها الصديق العزيز، إذا تبين أبي ذات يوم خطأ فرثى للشقاء ابن متهم بغير حق، وإذا شاء أن تهدأ دمائي وتطمئن روحي الشاكية فلتطمئن، فقل له أن يتلطف في معاملة أسيرته وليعد إليها. عند هذه الكلمة لم يترك البطل المحتضر بين ذراعي غير جسم مشوه أصبح ضحية حزينة لانتصار غضب الآلهة، حتى لا تكاد عين أبيه نفسها لا تتبينه. ولدي يا أملا عزيزا أضاته، أيتها الآلهة الكفاة الذين بالغوا في الاستجابة لي، أية حسرة قاتلة أعدتها لي الأيام. حينذاك وصلت أريسيا المحزونة، وإذا كانت هاربة من غضبك يا مولاي فقد هرعت لترضى بهيبوليت زوجا أمام الآلهة. اقتربت ورأت العشب الأحمر المضمخ بدمه. يا لهول ما وقعت عليه عين هذه العاشقة. رأت هيبوليت ممددا بلا شكل ولا لون، فلما لم تعرف هذا البطل الذي تعبده راحت تنظر إلى هيبوليت وهي تكرر السؤال عنه، حتى إذا ما تأكدت آخر الأمر أنه أمامها بردت أوصالها وعلى نحيبها، وكادت معالم الحياة تفارقها، وارتمت على قدمي حبيبها مغشيا عليها. كانت إسمينة إلى جوارها غارقة بدموعها تناديها أن تعود إلى الحياة.
أن تعود إلى العذاب. أما أنا فقد أتيت لاعنا الحياة لأنهي إليك رغبة البطل الأخيرة، ولأقوم بما علي يا مولاي من مهمة مؤلمة كان قد أوكلني بها وهو يحتضر، لكني أرى عدوته اللدود قادمة. ها أنت تنتصرين وابني قضى نحبه. هاك ضحيتك يا سيدتي، استمتعي بموته. أؤمن أنه مجرم طالما أنت اتهمته، وليس بي من حاجة للبحث عن أدلة بغيضة. دعيني بعيدا عنك، بعيدا عن هذه الشواطئ، بعيدا عن المشهد الدامي لابني الممزق. أريد أن أغيب عن هذا الوجود كله. بت كارها حتى العطف الذي تشرفني به الآلهة. وسوف أبكي على ما نلته لديهم من حظوة قاتلة. كلا يا تيزيوس، لا بد من وضع حد للصمت الجائر. لا بد أن ترد لابنك براءته، فإنه لم يكن أبدا آثما. يا للأب المنكود، إني على قولك اعتمدت حين حكمت عليه يا ظالمة. إن لحظاتي معدودة. أصغي إلي يا تيزيوس، أنا التي تجرأت فألقيت على ابنك هذا العفيف الوقور نظرة فاجرة محرمة. لقد وضعت السماء في صدري غراما مشؤوما، وتولت إينون البغيضة سائر الأمر. عاقبت نفسها. كان على السيف أن يضع حدا لمصير المشؤوم، لولا أنني بذلك أترك الظنون حائمة حول الفضيلة، فاخترت أبطأ الطرق للهبوط إلى عالم الموتى. لقد تناولت سما جاءت به الساحرة ميديا إلى أثينا. ها هو يسري في عروق الملتهبة الآن، وقد بلغ السم قلبي المحتضر وأشاع فيه بردا لا عهد لي به. الآن لا أرى إلا خلال غمامة سوداء تلك السماء والزوج الذي يغيظه وجودي. إن الموت إذ يسلب الضياء من عيني يعيد النهار الذي كانتا تلوثانه صفاءه ونقاءه. ماتت يا مولاي. لتمت معها ذكرى فعلة شنعاء. أما وقد أدركت خطئي، وها أسفاه، فلأمزج دموعي بدم ولدي البريء، ولنرد إليه شرفه وأمجاده، ولا ندخر وسعا في تهدئة روحه الناكم. سأنزل حبيبته منذ اليوم منزلة ابنتي. والآن لنذهب فنضم إلى صدرنا أشلاء هذا الولد العزيز.